السلام عليكم. في ليلة سبت هادئة من عام 2020 الساعة 1 بعد منتصف الليل جاني اتصال. في البداية جاهلت الاتصال، وش السبب اللي يخليني أرد على اتصال بعد الساعة 1؟ بعدها بدقائق رن جوالي مرة ثانية وجهلت الاتصال. بعدها بدقائق رن جوالي للمرة الثالثة. هالمرة قررت أرد على الاتصال، وما كنت أعرف إن هذا الاتصال راح يغير مسار حياتي بعدها تماما. ألو، هلا إبراهيم. إبراهيم هو مدير العمليات في لبيه، واللي ما يعرف لبيه هي منصة لتقديم خدمات الإرشاد والجلسات النفسية. هلا إبراهيم. أهلين، هلا مازن، عندنا حالة طارئة. فيه عميلة أخذت جلسة قبل عدة أيام، واليوم أرسلت تقول إنها قررت تنهي حياتها. لكم أن تتخيلوا وقع هذه الكلمات علي. ما عاد سمعت وش قال إبراهيم بعدها. جملة واحدة تتردد في ذهني: عميلة قررت تنهي حياتها. حاولنا معها لساعات، ما حد من الفريق نام هذاك اليوم. كلماتها كانت مثقلة باليأس، وصوتها يتقطع بين كل كلمة والثانية. خلونا نقول افتراضاً أن اسمها ليلى. ليلى كانت تعيش في مدينة مزدحمة، لكنها كانت وحيدة تماماً، حتى قررت أنها تغلق باب حياتها بيديها. مسكنا معها بخيط ضعيف من الأمل، بالإنصات، بالكلمة، وبالأمان. هذا الأمان اللي أعتقد ما وجدته ليلى في حياتها. وبعد 4 ساعات ثقيلة من المحاولة صوتها بدأ يخفت، كلماتها صارت أثقل، وانقطع الاتصال. ما عاد عرفنا وش صار مع ليلى. وهذه واحدة من أصعب اللحظات اللي مرت علي في حياتي. أنا مازن ركيني، الشريك المؤسس لبيه. لبيه اليوم هي أكبر منصة لتقديم خدمات الدعم والإرشاد النفسي في الشرق الأوسط، وتخدم أكثر من 3 مليون شخص عشان ما يوصلون للمرحلة اللي وصلت لها ليلى. هذا الموقف أشعل بداخلي شرارة البحث عن الأسباب. وش السبب اللي ممكن يخلي فتاة مثل ليلى في مقتبل العمر تصل إلى هذه النقطة المظلمة وتتخذ هذا القرار الصعب؟ بصراحة كان في داخلي سؤالين. السؤال الأول: وش ذا الستارت اب اللي ورط نفسي فيه؟ السؤال الثاني: ليش ما نتكلم؟ ليش يصمت الكثير من الأشخاص إلى أن يصلوا إلى لحظة الانفجار؟ ليه؟ لأن قصة ليلى ما هي استثناء. في عالمنا العربي في أكثر من 54 مليون شخص يعيشون معاناة يومية مثل ليلى. تتوقعون كم شخص فيهم يتكلم عن معاناته؟ بعض الدراسات تقول 5% فقط هم اللي يتكلمون عن معاناتهم، والبقية يعانون بصمت. تتوقعون ليه؟ برأيي أن أحد أهم الأسباب هو الخوف من الانكشاف. ليه؟ لأن في مفهومنا الانكشاف يعني الضعف، وما حد فينا وده يكون ضعيف في عيون الآخرين، صح؟ وهذا يفسر ليه في عدد قليل جدا من الأشخاص يتكلمون، لأن ما حد وده يكون ضعيف في عيون الآخرين. بينما في الحقيقة
الانكشاف والحديث مع أشخاص تشعر معهم بالأمان، سواء من الدائرة القريبة من الأصدقاء أو حتى من المعارف والعائلة أو حتى من المختصين، هو الشيء اللي يشعرنا بالأمان ويعزز ثقتنا في أنفسنا. وهذا هو الشيء اللي نسميه breaking the stigma. 1 من كل 4 أشخاص موجودين هنا معنا في القاعة اليوم مر أو راح يمر بتحدي كبير جدا في حياته، وراح يمر فيه لوحده وبصمت. ممكن يكون أنت، ممكن يكون أنت، ممكن يكون أنا. وحتى نفهم أكثر هذه الأعراض عملنا دراسة لمقياس الاكتئاب، وبرأيي أن هذه أحد أكبر وأشمل الدراسات لقياس مستوى الاكتئاب في العالم العربي، على عينة من أكثر من 1,600,000 شخص مشارك، والنتيجة كانت صادمة. 52% من الأشخاص المشاركين في العينة كان عندهم احتمالية اكتئاب من مرتفع إلى مرتفع جدا. وهذا الشيء يقودنا إلى نقطة أخرى: هل الأعراض نفسية فقط؟ حتى نفهم أكثر هذه الجزئية، التحديات النفسية تتجاوز حدود النفس وتصل حتى إلى الجسد، ترفع معدلات أمراض القلب والسكري والضغط، وممكن تقصر 23 سنة من عمر الإنسان. تخيل معي 23 سنة من عمرك ممكن تروح بس لأنك ساكت. هذا التحدي يتجاوز أثره الجانب النفسي فقط ويصل حتى إلى الاقتصاد. عملنا أحد الدراسات لقياس مستوى الاحتراق الوظيفي لدى الموظفين، شارك فيه عينة من 221,000 شخص، والنتيجة أيضاً كانت صادمة. 43% من الأشخاص المشاركين في العينة، أو 43% من القوى العاملة، لديها احتمالية احتراق وظيفي من متوسط إلى مرتفع جداً. هذا الشيء يكلف اقتصاداتنا مليارات الدولارات، لكنه يكلفنا ما هو أثمن من ذلك. يكلفنا أعمارنا، أرواحنا، أيامنا. يكلفنا الكثير من الأحلام اللي تتبخر أمام هذا الصمت الخانق. اليوم بعد أكثر من 5 سنوات من الستارت اب اللي ورطت نفسي فيه، وبعد مساعدة أكثر من 3 مليون شخص، راح أعطيكم نصيحة واحدة فقط: القناع اللي تلبسه اليوم هو نفسه اللي راح يخنق غدا. لا تخاف تكون أنت، بدون خوف، بدون صمت، وبدون تردد. تكلم وعبر وشارك. ممكن كلمة واحدة منك اليوم، أنا ماني بخير، تنقذ حياتك وحياة شخص آخر. ممكن تفتح آفاق لحياة أفضل لجيل كامل. فاكرين ليلى اللي انقطع الاتصال معاها في اليوم الثاني، وأتذكر هذه اللحظة تماماً، في اليوم الثاني الساعة 6:09 بالضبط وصلتنا رسالة، جملتين ما راح أنساهم طول عمري. جملتين ما راح أنساهم طول عمري: أنا بخير، شكراً لأنكم أنقذتوا حياتي. وهذه رسالة من ليلى. شكراً جزيلاً لكم.